أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أعوذ أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. عبس وتولى أن جاءه الأعمى وما يدريك لعله يزكى. عبس وتولى أن جاءه الأعمى وما يدريك لعله يزكى يزكى أو يذكر فتنفعه الذكرى. أو يذكر فتنفعه الذكرى. فتنفعه الذكرى. أما من استغنى أما من استغنى فأنت له تصدى فأنت له تصدى وما عليك ألا يزكى. وما عليك ألا يزكى الله पढ़ेंगे अल्लाह नाम पे ألا शद है। يزكى وأما من جاءك يسعى وأما من جاءك يسعى وهو يخشى وهو يخشى فأنت عنه تلهى. فأنت عنه تلهى كلا إنها تذكرة. كلا إنها تذكرة كلا كلا إنها تذكرة تذكرة فمن شاء ذكره ومن شاء ذكره في صحف مكرمة في صحف مكرمة مرفوعة مطهرة مرفوعة مطهرة بأيدي سفرة بأيدي سفرة كرام بررة. كرام بررة قتل الإنسان ما أكفره. قتل الإنسان ما أكفره من أي شيء خلقه. من أي شيء خلقه من نطفة خلقه فقدره. من نطفة خلقه من نطفة بلاله. من نطفة خلقه من نطفة خلقه فقدره. ثم السبيل يسره. ثم السبيل يسره يسره ثم أماته فأقبره. ثم أماته فأكبره ثم إذا شاء أنشره. إذا شاء أنشره ثم إذا شاء أنشره. ثم إذا شاء أنشره كلا لما يقض ما أمره. كلا لما يقض ما أمره فلينظر الإنسان إلى طعامه. فلينظر الإنسان إلى طعامه أنا صببنا الماء صبا. أنا سببنا الماء صبا صبا ثم شققنا الأرض شقا. ثم شققنا الأرض شققنا الأرض شقا فأنبتنا فيها حبا. فأنبتنا فيها حبا فأنبتنا فأنبتنا أمي أنا खाने वाला فأنبتنا فيها حبا حبا وعنبا وقضبا وعنبا وكذبا وزيتونا ونخلا. وزيتونا ونخلا وزيتونا
وحدائق غلبا هذا قلنا وفاكهة وأبا وفاكهة وأبا وأبا متاعا لكم ولأنعامكم متاعا لكم ولأنعامكم فإذا جاءت الصاخة وإذا جاءت الساقة صاخة صاخة يوم يفر المرء من أخيه ثم يفر المرء يفر المرء من أخيه من أخيه وأمه وأبيه أمه وصاحبته وبنيه وصاحبته وصاحبته وبنيه وبنيه لكل امرئ منهم يومئذ شأن يغنيه لكل امرئ منهم لكل امرئ منهم يومئذ شأن يغنيه شأن يغنيه وجوه يومئذ مسفرة ضاحكة مستبشرة ووجوه يومئذ عليها غبرة ووجوه पढ़ो बाबू वाव के ज़बर है फिर पेश हो ववजूह यौमइज़िन अलैहा गबरा तरहकुहा कतरा उलाइका हुमुल कफरतुल फजरा सदक़ल्लाहुल अज़ीम।